السلام عليكم اخوتي الطلبه. في هذا الفيديو اللي هو لو دوزيام فيديو في الشابيتر ديال لي زالكان، في البروميير شابيتر ديال لي زالكان غادي نهضر على الرياكتيفيتي ديال لي زالكان. بالنسبه للهالوجيناسيون دي زالكين غادي نبدا بالهالوجيناسيون ديال لي زالكين. لا رياكسيون عندي ار اش بلس اكس 2 في لا بريزونس ديال اش نو او لا شالور او البيروكسيد، غادي نلقى ار اكس بلس اش اكس. الميكانيزم الميكانيزم كيتكون ليا من 3 ايطاب. لا بروميير ايطاب اللي هي ايطاب دو دينيسياسيون، عندي داك اكس 2 البريزونس ديال اش نو و لا شالور و البيروكسيد كيخرج ليا جوج ديال اكس بوين. هاد يعني كيفرقوا ليا ديك الدوبليزون اللي بيناتهم، كل كيخرجوا ليا جوج ديال لي راديكو ديال اكس. بالنسبه للدوزيام ايطاب اللي هي ايطاب دو بروباغاسيون، اش كيوقع في ليطاب ديال البروباغاسيون؟ عندي ار اش كيتلاقى ليا مع داك سميتو من الغاديكال ديال اكس، كيحيد ليه اش، كنلقى الغاديكال ديال ار بلس اش اكس. من بعد داك الغاديكال ديال ار كيتلاقى ليا مع اكس 2، كيحيد ليه واحد اكس، كنلقى ار اكس بلس اكس الغاديكال ديال اكس. بالنسبه لا تخوازيام ايطاب اللي هي ايطاب دو تيرميناسيون، اش كيوقع ليا فيها؟ كنجمع فيهم ديك لي غاديكو لي بوسيبل يتجمعوا، كيكونوا في هاد ليطاب. مثلا يقدر يتلاقى ليا ار الغاديكال ديال ار مع الغاديكال ديال اكس، غادي نلقى ار اكس. يقدر يتلاقى ليا مع ار نلقى ار. يقدر يتلاقى ليا اكس مع اكس، نلقى اكس اكس. بالنسبة لي remarque, cette réaction c'est une réaction de substitution radicale. La réaction de substitution علاش؟ حيت كنبدل h ب x. راديكالي علاش؟ حيت كيكون عندي لي غاديكو. Lorsque on a le choix entre plusieurs h, si le radical le plus stable qui se forme majoritairement. يعني هنا اشنو قالوا لك فاش كيكون عندي لو شوا باش نختار لي زاش، كيكون الغاديكال بلو ستابل هو الماجوريتير. مثلا ليكزومبل، ندرسو هاد ليكزومبل. عندي هاد ليكزومبل سي 3 ديال سي اش 3، وعندي واحد الاش بلس سي ال 2. انا هاد الرياكسيون عندي ار هاد سي ديال سي اش 3 سي اش 3 مع اش اون بريزونس ديال سي ال، يعني غادي نبدلو واحد لي زاش. دونك اش كيوقع ليا هنا؟ الا شتو غادي يتحيد ليا واحد الاش من سي اش 3، غادي نلقى سي اش 2 سي ال. ولا نقدر نحيد داك السي داك الاش اللي داير ليزو مع السي بوحدو. هنا الا حيدتو غادي نبدلو بالسي ال، غادي نلقى الكومبوزي اللي سي اش 3 سي اش 3 سي اش 3 سي اش 3 سي ال. هذا هو الماجوريتير. علاش؟ حيت الا عقلتي في لا ستابيليتي في لا بروميير فيديو اللي قلت في لا ستابيليتي ديال لي غاديكو، الغاديكال التيرسيير هو اللي بلو ستابل. على حيت سميتو داكشي علاش كنلقى هنا الماجوريتير. داكشي علاش لقينا هنا الغاديكو التيرسيير هو اللي بلو ستابل، او هو الماجوريتيرمون فاش كنزيد ليه سي ال. بالنسبة للوكسيداسيون دي زالكان اون بريزونس دو ديوكسيجين، هنا في لا بريزونس ديال الاكسجين اش كيوقع ليا؟ كيوقع ليا مثلا هاد الرياكسيون هي الرياكسيون ديال الكومبوستيون. مثلا ناخذ مثلا الميثان الايثان، مثلا البوتان، نيت ديال الغاز ديال البوتان. هادي كيوقع ليا الاحتراق الكومبوستيون. سميتو مثلا البوتان بلس او 2 كيعطي ليا سي او 2 بلس اش 2 او. اون بريزونس دي بيروكسيد، في لا بريزونس ديال البيروكسيد عندي ار اش بلس او 2 اون بريزونس بيروكسيد او لا شالو، كنلقى ار او اش. يعني هذاك سميتو هاد او 2 كنزيدها لار اش. بالنسبه للميكانيزم كيتكون ليا من 3 زيتاب، بحال ديك لا رياكسيون غاديكاليه. حتى هادي راه رياكسيون غاديكاليه.
بالنسبة لا بروميير ايطاب، ليطاب ديال دينيسياسيون، عندي داك البيروكسيد كينقسم ليا على جوج في لا بريزونس ديال لا شالور. اش كينقسم ليا ما بين لي دوزو. يعني اش كنلقى اير بريم ليزون او غاديكال. داك اير بريم ليزون او غاديكال هو اللي كيتلاقى ليا مع اير اش. الا تلاقى ليا مع اير اش، اش كيوقع؟ كيحيد ليا داك الاش الاير. اش كنلقى اير بريم او ليزون او اش بلس اير راديكال. في ليطاب ديال البروباغاسيون كنلقى داك اير بلس او دو. اش كيحيد داك، تحيد واحد ليزون ما بين لي دو زون. كنلقى اير او راديكال. يعني داك الاو الاخر كيكون سميتو كيكون هز الكترون ديالو، يعني راديكال. من بعد اشنو كيوقع ليا؟ داك اير او بري او بوان اللي هو الالكترون بلس اير اش، كيخرج ليا اير او اش بلس اير بوان. بالنسبه لا ديرنيير ايتاب اللي هي ايتاب دو تيرميناسيون، termination, toute recombinaison, recombinaison du radicaux est une étape de termination. هنا اشنو قالوا لك؟ قال لك اي راديكال تجمعوا بيناتهم وعطاوني ان كومبوزي هو كينتمي ليا ليطاب دو تيرمينيزاسيون. مثلا يقدر يتلقى لي اير مع اير كيعطي ليا لي اير ليزون اير. يقدر يتلقى ليا اير او بوان بلس اير بوان، نقدر نلقى اير او اير. يعني اي غاديكو تلاقى مع الاخر، مع الغاديكال الاخر، كيكونوا ليا ليزون كتنتمي هاد الرياكسيون في ليطاب دو تيرميناسيون.